في أشخاص أكثر من شخصين عم بيراقبوك، عم أنت أعلى منهم، أنت بمرتبة أعلى منهم، هم نفسهم يوصلوا لهاي المرتبة أو نفسهم يوصلوا لك، يعني فمش قادرين، مش قادرين إنه يوصلوا لك، وكأنك أنت حاطط حواجز أو شغلة بينك وبينهم. أنا بحكي لك هدول الشخصين أبدا مش ناويين على خير، هاي من الأشياء السلبية اللي ظهرت، لكن في مسافة بينك وبينهم اللي هو يعني مش متأثر في الموضوع، وانت في مرحلة متقدمة وهم لا زالوا يحكوا في أمور بعيدة اللي هي قديمة كتير وعم بلتوا وبيعجنوا، لكن انت ولا على بالك. بالفترة الجاي، بالفترة الماضية كنت كتير مأرقينك هدول الشخصين أو الأشخاص، لكن بالفترة الجاي راح تكون كتير قادر على النسيان وال انك تفتح صفحة جديدة خالية من هدول الأشخاص، وعم تنجح، وعم يسبب هذا الاشي غيرة من طرف هدول الأشخاص. عم بشوف في إيدك شغلة كانت عبارة عن وهم أو يعني رزقة، رزقة عم تجيك، كان بالنسبة إلك عم بتفكرها صعب كتير بالحصول عليها، لكن عم بتلاقي نتيجة. ممكن يكون كمان تقدم في العمل. في العمل بالفترة الأخيرة عم بتشوفك شخص جديد في تعاملك مع الآخرين، كلهم عم بيطلعوا عليك إنه هل هذا نفس الشخص اللي كنا نتعامل معاه؟ لا، هذا شخص تاني. عم تغير جلدك في هاي الفترة. بالنهاية آخر ورقة طلعت معي اللي هي أحدث فترة ممكن في العمل والدراسة، وعم تجني ثمار. عم في شغلات سابقة أنت عملتها في القديم كنت مفكر إنه خلص أنا ما يعني راحت علي وما حاخذ النتيجة الحلوة اللي من بعدها، لكن عم بشوفك يعني حاصل على هذا الاشي اللي في بالك. عم بشوف في شخص مندفع تجاهك، لكن انت شوي متأني في الموضوع، شوي عم بتفكر بطريقة اللي هي بطيئة في الموضوع. بحكي لك انه استعجل، لانه الفرص ما بتيجي دايما مثل هذا الشهر او بهاي الفترة. خلينا نشوف العلاقات العاطفية. العلاقات العاطفية إذن أول شي للعزاب، بعدين المرتبطين اللي هم على يعني على علاقة حاليا مش منفصلين، والأزواج كمان. نحاول نغطي الثلاث بالبداية، بعدين بنروح للمنفصلين. حاسة حالي ما خلطتهم منيح. حبيبي برج الثور، عم بشوف نفس الشهر الماضي في احتفالية أو بتجهز حالك لاحتفالية معينة، عم بيكون هذا الاحتفال من أجلك أنت، يعني ممكن يكون للعزاب زواج، وكأنه هذا الزواج عم يكون منطقي أكثر من هو عاطفي. ممكن يكون زواج تقليدي، أو الشخص اللي معانا عم بيغلب المنطق على العاطفة، عم يدرس الموضوع منطقيا بحت أول شيء قبل شعوره ناحيتك وقبل قلبه. وعم بشوفه يعني عم بحلم فيك وكأنه أنت شغلة كتير أعلى منه أو أحلى منه بحياتك، بالمجال اللي أنت فيه، وكأنه عم بده يتخذ هاي الخطوة لكن خايف شوي. من الأجواء اللي أنت فيها، وكأنه في اختلاف بينك وبينه في إما الطباع أو مش عارفة، في اختلاف معين، يمكن يكون في العمر، ممكن يكون شخص أصغر منك. هذا الشخص بيميل بشرته للبياض أكتر، للشقار أكتر، أو ممكن عيونه ملونة تكون. شايفه على هيك، على حصان وعم وكأنه فارس أحلامك. فيه شغلات كتير من الشغلات اللي أنت بتحلم فيها. هذا الشخص جاي على الطريق بالنسبة للعزاب، وعم بتشوفك العزاب عم بتقارن شخصين في بعض أو قرارين في بعض بالنسبة للارتباط. عم بتعد مش لل10، عم بتعد لل100 قبل هذا الموضوع. عم يكون صعب عليك انك تتخذ هذا القرار، لكن في شغلة حتبين لك او تنور لك بصيرتك وتتخذ هذا القرار في، ممكن يكون في الليل، يعني هيك بآخر الليل خلاص أنا بدي آخذ قرار، فبتتصل في الطرف الثاني وخلص أنا إما تعبر عن مشاعرك أو تقول له أنا بدي أرتبط خلاص. للناس طبعا عفوا، للناس اللي عم بيستنوا الاستقرار أو بيحلموا فيه، وانت من زمان بتدور على الاستقرار، بدك تستقر، حاسس انه امورك مش عم بتكون مستقرة 100%. بالنسبة للازواج عم بشوف يعني عم تحتفل مع الزوج، عم تتصافوا اكتر. في شوية مشاكل كانت قديما، لكن عم بيكون الطرف الثاني وكأنه هيك في ايدك او خاتم في اصبعك، مش عارفة، رح تكون متحكم بالامور، ولكن بعواطف اكتر. عم بتجيبها بطريقة كتير يعني حلوة وشفافة للسيطرة على الطرف الاخر، وفي النهاية عم بشوفك بتسيطر عليه رغم المشاكل اللي حكينا عنها قديما. كنت على أرض مش ثابتة، كنت عم بتحس إنه خلص الطرف الثاني ممكن يفكر بالانفصال، أو ممكن تكون عكسية الطرف اللي هو أنت، لكن في شهر تموز رح تكون الأمور تمام التمام، ورح تحتفلوا مع بعض، أو يمكن ترجعوا الذكريات القديمة الحلوة اللي كانت بيناتكم. الحب عم يتجدد أنا شايفة للناس المرتبطين لكن مش متزوجين. في نجاح في العلاقة، في نجاح في أمور عم بترتبها لحتى بالأخير يحصل في اللي هي خطوة كبيرة، وكأنك عم بتجهز لنوع من الارتباط الجدي. قبل هيك كنتوا عم بتطلعوا لبعض بغموض، كانت في أسرار، كان في أشخاص عم في، لا شخص واحد كان عم يدخل، كان بعيد وقرب، وعم بشوفه هلأ بعيد في شهر تموز هذا الشخص، لكن عم يطلع عليكم، عم إما بيراقبكم أو حاقد. هذا الشخص موجود بالوراء. والمرتبطين اللي مش متزوجين كمان في فرصة قدامهم، ممكن تكون من برج ناري أو برج اللي هو هوائي، ممكن يكون القوس، الحمل. هذا الشخص الجديد اللي عم يقرب، ولكن عم بيقرب بخطوات بطيئة شوي، لكن هو مستعد، هو مجهز حاله، أموره يعني تمام التمام، ما في عنده اللي هو مشاكل شغلات، لا عم بيكون أموره مرتبة. المشاكل أو التعقيدات اللي كانت في حياته ورا ظهره عم بتبين. خلينا نشوف المنفصلين والمطلقين من برج الثور. صار في طلاقات بالفترة الماضية لبرج الثور أو انفصالات كتير، كان في عندهم انفصال عن أشخاص أو شخص بالأكثر. يعني الفترة الماضية كانت في طاقة البعد مسيطرة. وها في نزاعات كانت موجودة من قبل. في عم بشوف اللي هو مش طرف ثالث ورابع وخامس، وكأنها علاقة مش ثلاثية بس، لا رباعية وخماسية ممكن تكون، وهذا أفضل من لما تكون ثلاثية. أبراج نارية، أبراج ترابية. الطاقة القديمة عندك كنت لافف ظهرك وخلص مليت، ما في أمل، كنت رافع السلاح يعني، أو بدك تنتقم، بدك اللي هو كان في نزاعات كبيرة بيناتكم أو حرب، كان في مشاكل كتير كبيرة وحتى تدخل فيها أكتر من طرف. الفترة الجاي عم بيكون صفاء أكتر في الجو، غيوم شوي وصفاء شوي، وكأنه عم بيصير في أخذ وعطاء بينك وبين هذا الشخص. عم بحكي للمنفصلين اللي هم الحديثين، إما من أشهر أو من أسابيع، لكن اللي من سنين بتكون الاحتمالات عندهم أخف في الرجوع لشخص قديم. إلا للمطلقين ممكن يكون في اللي هو حكي على أولاد، اتفاق معين، في فلوس بالموضوع، عم بتنحل هاي المشكلة وبتروح لصالحك، يعني عم تكون راضي في النهاية أو قنوع مهما كانت النتيجة، رح تكون مبسوط. آخر إشي بين عندي إنك الطرف الآخر عم بيكون وصل لقوة معينة إنه ياخد خطوة نحو الأمام، من بعد اللي هو خلاص يعني انتهت الأمور بيناتكم وصار في استحالة إنه ترجعوا، لكن في حنين وشغف من الطرف الآخر من أول ما تركته ولحديت هلأ عم يستمر الشغف والحنين. إذا في فرصة للرجوع لبرج الثور، عم بيشوفك قوي كتير ورح يرجع رح يرجع بأمور حلوة أو خبرية حلوة بتخليك خلص بدك تضلك معاه على طول. من بعد كل هالصراعات والهذا كله بترموه ورا ظهركم، وأكنه في كمان قبل الرجوع في عم توصلك مسج منه، أو عم بيكون في تواصل، يعني اللي هو رجوع شوي شوي، مش الرجوع المفاجئ انه خلاص احنا رجعنا كذا. لا، بشوفك عم وكأنه او الطرف الثاني عم بيكون حذر كتير بالخطوات، راجع، لكن راجع ببطء. ممكن اول شيء تكون بداية العلاقة اللي هي الو كيفك كذا، بعد اسبوع او بتتطور شوي، وهذا عبارة عن تخطيط منك او من الطرف الثاني انه تبلشوا مرحلة جديدة صافية، وتحاولوا انه تحلوا المشاكل اللي بيناتكم اللي سببت هذا البعد. هذا أكتر إشي مبين بالنسبة للمنفصلين. خلينا نشوف إذا في نصيحة من الكون أو من الطاقة الكونية لإلكم لبرج إذن الثور. لبرج الثور إذا شو النصيحة بالفترة الجاي اللي هي شهر يوليو. بحكي لك حارب، حارب كرمال الشغلة اللي بتحبها، ما تضلك قاعد. ما تضلك قاعد واعمل مبادرات. أنا بحكي على جميع الأصعدة، هاي النصيحة على الصعيد الشغل والدراسة والعاطفة. بقول لك ما تضلك قاعد لأنك عم بتضيع فرص. كون بالفترة الجاي متخذ أو صانع قرار، ما تضلك بطاقة اللي هي الحيرة، لا خد امشي، الحظ معك هاي الفترة، فانطلق بالمشاريع أو بالمشروع اللي أنت يعني حابه، رح تنتهي بنجاح ولصالحك. فمن بعد ركود عم ببشرك الورق بأنه في كتير نجاحات على الطريق، لكن نجاحات مبنية على قديش أنت رح تاخد خطوات، ما رح تجيك هيك من الباب للطاقة. نشوف إذا في كمان يعني هيك ورقة إضافية. عم بشوف بحكي لك إنه رح تكون سعيد في النهاية، فما تغلب حالك كتير بالطاقة السلبية والتفكير والتشاؤم. الفرح جاي. بحكي لك ودع، ودع المشاكل وكذا، انت بتصنع السعادة في ايدك بالفترة الجاية، وهي جاي، هي جاي. اذن ورق كتير يعني حلو، خلينا نحكي بنسبة 80% لبرج الثور حبيبي. اذن ورق حلو، وجود لك لكم كلكم حبايبي. ان شاء الله تكون يعني القراءة وصلت لأكبر عدد.